ياك انا نبيع برك ما نشريش. اكل النار مقران هو اللي يشري. مقران هذا يطول. دوك واش نقول لك، الا عيط له يما ما يبطاش، وإلا مرتو ما شكيتش. شكون عيط له هكذا؟ نعيط لمرتو. ايه مرتو، ايه مالي يطول، ما راح نجيب الكرتون حتى دابا باش تخلصني. بصح صح. قول كان والله صح. صح، باين على وجهك وليد فاميليا. غير انت اللي قلت لي يا راجل مليح. ها الكرتون فيه 24 قرعة. ها شوف حاجة مليحة، حسب لك الحبة 10 في الحبة. ها تشوف إلا أنت عاود له 15000 هاك اللي يديرو في حوانت. شوف والله يقتلها فيها ريحة السلعة شابة. فيروس اللي تجي يقتلو. معليش معليش، روح روح اخويا، روح اخو، روح يعطيك الصحة. عيشك بقى قول لي ايه. على هادي اللي عيطي لي ياك ما تروحيش. ما نروحش وحدي، تجي معايا على الجيه، وما تعرف بالك يجي مكتوبها تما. الجيه مازالها تقرا. دوكا كيفاش نحي لي خوالي. خلي مرتك تروح لعرس خوالها. انت يا ما تروحي. لا لا وليدي، انا خايفة نصيب خالتها تما واعرة. خالتي تلقيها تما ما فروجه. صح واعرة. في وقت تروحي؟ نروح غير غدوه. حتى الغير غدوه باش تروحي وتعيطيني الدكان للتحانوت، زدت خليت هذاك المهبول. نشد بلاصة في طوموبيل تاع خالي كي يجي يدينا. عيشك مقا، قول لي ايه خليني نروح. يعيشك. الخير عليكم. على الخير اخويا. من فضلك ما نلقى الصابون كيما هذا عندكم؟ هلا كنشوف. عندنا. صح عندكم. اي ما لا رانا نكذبوا، عندنا قلت لك. حوست